صباح الخير يا ولاد عمومنا تفضلوا شرفونا شو بتحب مضيفكم دم عربي ولا الدموع من عيوننا بعتقد هيك تأملوا نستقبل من هيك تعقدوا لما تدركموا على غلطة من هيك لبسنا الكوفي البيضة والسودة صاروا كلاب الزمان يلبسوها كموضة مهما تفننوا فيها مهما غيروا بلونة كوفية عربية بتضل عربية حطتنا بدنا إياه ثقافتنا بدنا إياه كرامتنا بدنا إياه كل شي إلنا بدنا إياه What racism, prejudice and war. It's no siege of Gaza. She's the biggest Nazi in the world. Are you girls' girlfriends? Excuse me? تراثنا الشاهد على وجودنا من هيك لبست الثوب الفلسطيني من حفا جنين جبل النار الى رام الله خليني اشوف الكوفية البيضة والحمرة خلينا نعليها لفوق بالسما انا هجاه دية العرب الثاني بخص غزب زلزالي بهز هلكلي ماتي حرب سجل انا شادي يا منصور والحطة هويتي من يوم ما خلقت سيدي والشعب مسؤوليتي لك انا تربيت بين الغرب وبين الشرق بين لغتين بين بخيل بين فقير شفت الحياة من الشق كيف ما لبستوني وين ما شلحتوني بدلني عأصولي فلسطينية من هيك لبسنا الكوفي لأن وطني Some people like blondes, some people like brunettes, some men like men. And these Muslim people don't want this. They want hate and destruction. يلا علي الكوفي علولي هالكوفي الكوفي كوفي عربي علو هلا بلاد الشام كوفية عربية بدل عربي